فبعد قطع العلاقات الدبلوماسية أغلقت الجزائر مجالها الجوي أمام المغرب. دوز بعض الطائرات، بعض الشركات ديال الطيران كانت كدوز على الجزائر وتدوز علينا وتدوز للمغرب. مروجه القضية، منعتها الجزائر باش ما تدوز، ولات ما كدوزش كاع، كيطلع لها داك الشيء غالي، ولات ما كتجيش، ال prix زادو فيه ما كيجيوش. المغرب راه كيدير rond-point كبير في الطيران ديالو. الجزائر باغا تهرسك اقتصاديا، دايرة عليك حرب في الجنوب، خصك تبات فايق، ودايره عليك حرب اقتصادية، ودايره عليك حرب اعلامية، ودايره عليك حرب دعائيه. من برنامج تلفزيوني جزائري عرض شخصية الملك محمد السادس على شكل دمية. اخر احصائيات لقاو الاعلام الجزائري كيجبد المغرب يوميا فوق 60%. 60% البرامج الاذاعية الجزائرية كتهضر على المغرب، 60% كتهضر على المغرب اكثر من اللي كتهضر على الجزائر. يعرف الناس مع من حشرنا الله في الجوار.